يا مساء الخير والعافية عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. طبعا صار لي قد ما منزلة مقطع او ما مصورة لهد رمضان. أنا راح يصير عندنا مناسبة، حبيت اشوفكم زين المشتريات مال المناسبة. واحد يشتري لازم. هنا عندي خيط هاي الحمرة، هاي كلش حلوة ثابتة. طبعا هي هذه صارت هاي هي تقريبا ب3. وخيط هذا هم ايلاينر بس ابيض يتخلى فوق العين. وهذا هنا أنا اخذت جل مال حواجب. طبعا بنات هذا القلم هو ايلاينر وهو مال حواجب. صراحة اشوفكم وياه شلونه. هذا هو هذا، يعني اشوفكم هنا ايلاينر ومشط مال حواجب شلونه، كلش حلو عجبني. يعني الحاجب اللي تخطينه بيه يقول انت سويته يعني بالصالون، مو انت سويته بالبيت. طبعا بنات هذا العطر سحوا عطر العود، هم كلش حلو العطر مالته يخبل. وهنا بنات انصحكم بهاي المسكارة، يعني هاي المسكارة كلش حلوة وثابتة والله. أنا يعني أبد ما أجيب غيرها، يعني كان عندي وحدة بس حيل تسيل، من أخلي من عندها وأغسل وجهي حيل يعني تسيل. هسه لا، هذه صار لي سنة مستخدمتها تخبل والله. طبعا هاي سعرها ب3، بس هو يعني أنا أخذت من عنده الغراض نزل لي من سعرها، لا العفو ب5، اي نزل لي من سعرها سواليها ب3، كلش حلوة. هنا أنا بنات هاي تشترون من عندها تفتحونها وتشوفون مالتها هذه الفرشة مالتها على طويلة يعني زين ولا لا ديك يصير أكثر من عندها، لا تاخذوها انصحكم. هنا أنا بنات هذا السيروم بالثوم كلش حلو للشعر، يعني يخلي الشعر يخبل يخليه ناعم كلش حلو. يعني بعد ما تسبحين وتفيرين شعرك يلا تخلين من عنده، اكون يعني شعرك ناشف من ما بي مي. سيروم يتخلى ورا الغسول مال الشعر، ورا ما تغسلين شعرك العفو، كلش حلو والعطر مالته يخبل. هنا أنا ماكو واحد هاي ما يعرفها، كلش حلوة. أنا يعني أكو بنات يعني عافوها بعد ما يحبونها، بس أنا ما استغنى عنها، كلش حلوة وأحبها. وهنا أنا أخذت هاي الماشة عجبتني، ذن التراتشي دنابس، طبعا ما نستغنى عنها الدنابس. وهنا بنات أخذت هذا القفطان، هذا طبعا هذا ارداناته اشوفكم اياه. وطبعا هذا الحزام مالته ويا هذا الشال هم مالته وياه. هذا اخذته. وطبعا اخذت هاي يم البنت بارد لين بارد شوية لبسه. اخذت لها هاي البدلة. هاي اخذت لها صارت ب15. طبعا بالمحلات كلش غالية، بس لقيناهن برا حاطين بالعرباين حسب لنا اياها ب15. ام السيم. هنا بنات اخذتهم هاي الدشداشة، هذا حزامها. طبعا اشتريت مثلها بالعيد، خذتها دشة لا سودة. طبعا شوفتكم اياها بالتصوير نزلته. وهم هيك رداناتها هم كلش عجبتني، هذه كلش حلوة. هاي صارت 12، شوف مالتها من جوا كلش حلوة وباردة، والخامة مالتها يعني مطاطة، يعني شوية مطروحة. ذني مشتريات العرس. طبعا هون هم راح انزلكم مقطع على مود تشوفون اجواء العرس وهاي الشغلات. ان شاء الله يعجبكم هذا المقطع وذا المشتريات، وانا انصحكم بذن الشغلات تشترون هن زينات واصليات. هنا أنا بنات من العطار اخذت هذا الخميرة، خميرة البيرة يصيحوا لها. طبعا بنات شوفوهم ذنها كثيراتين صارن ب2000، كل ثلاث خواشيق مال الشاي ب1000 يحسبهن. بنات تستخدمونها تخلون تسمن الوجه. طبعا هي انا شفتها وشفت النتيجة مالتها، تسمن الوجه بنات. تخلون وياها خاشوقة روبة ونص خاشوقة خميرة البيرة، تستعملونها 10 أيام، أسبوع، تشوفون النتيجة مالتها كلش حلوة. أنصحكم تجيبونها. يعني نخلي هذا للوجه من فوق أحسن عالجلد، أحسن ما نبلع شي أو نستخدم شي ويضرنا وكل شي ما تسوي. بنات انصحكم، يعني كلش زينة، انا مستخدمتها ويعني عادي وجهي طبيعي ما بي شي. طبعا ذني، ان شاء الله اشوفكم بخير وصحة وسلامة، وان شاء الله يعجبكم المقطع. هذا هو، هذا حسبه، والله حسبه ب60، بس راعانا بي خطية الولد، قال ما طلعتكم مناسبة وهاي راح انزل من سعره. بنات ان شاء الله اشوفكم بخير وصحة والسلام، ان شاء الله يعجبكم المقطع. bye bye، ان شاء الله اشوفكم بخير وصحة.